السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في النشرة الأخبارية على قناة الفكر والنظر. برلمان إكواس يقرر إرسال وفد إلى النيجر وترقب الاجتماع قادة الجيوش. أوكرانيا تكثف ضربات المسيرات وروسيا تتصدى وتتوعد بالرد. معركة فارسكور آخر معارك الحملة الصليبية السابعة. استطلاع رأي: ثلث الشباب العربي يرون الدين جوهر هويتهم ومعظمهم يفكرون في الهجرة. بسبب منشور على فيسبوك: الحكم بحبس كاتب صحفي ساخر في الأردن يثير الجدل. والآن الأخبار بالتفاصيل. قرر برلمان المجموعة الاقتصادية لغرب أفريقيا إكواس إرسال اللجنة إلى العاصمة نيامي لمقابلة قادة الانقلاب وبحث سبل إنهاء الأزمة الدبلوماسية وسط خلافات تسببت بتعذر انعقاد اجتماع للاتحاد الأفريقي وترقب الاجتماع قادة جيوش المجموعة. وفي حين جدد مجلس الاتحاد الأوروبي إدانته الشديدة للانقلاب في النيجر، التقى الرئيس المحتجز محمد بازوم طبيبه لأول مرة منذ الإطاحة به نهاية الشهر الماضي. أعلنت وزارة الدفاع الروسية اليوم الأحد إسقاط طائرة مسيرة أوكرانية فوق أراضي مقاطعة بلغورود الحدودية مع أوكرانيا، في وقت كثفت فيه كييف هجماتها على شبه جزيرة القرم، بينما توعدت موسكو بالرد عليها. آخر معارك الحملة الصليبية السابعة وقعت عام 1250 من الميلاد في مدينة فارسكور المصرية بقيادة الملك الفرنسي لويس التاسع والسلطان الأيوبي طوران شاه، وكان الهدف من الحملة الاستيلاء على مصر معقل السلطة الإسلامية في الشرق لتكون بوابة الصليبيين لاحتلال بيت المقدس. كشف آخر استطلاع أجرته مؤسسة أصداء BCW أن 62% من الشباب العربي يرون أن القوانين في دولهم يجب أن تستند إلى أحكام الشريعة الإسلامية، ويعتبرون الدين والعائلة أو القبيلة جوهر هويتهم الشخصية. عمان أثار قرار محكمة صلح جزاء عمان بالحكم على الكاتب الصحفي الساخر وناشر موقع سواليف الإخباري أحمد حسن الزعبي سنة مع الغرامة نهاية الشهر الماضي، جدلا واسعا في الأردن، خاصة مع تزامن الحكم على الزعبي مع صدور قانون الجرائم الإلكترونية الجديد في البلاد. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا.